Salam alaikum, et de l'exercice 2 de l'énergie mécanique. Alors, une balle de golf de masse 45 tombe en chute libre sans vitesse initiale d'une hauteur h est égale 10 mètres par rapport au sol. Choisis comme référence des énergies potentielles de pesanteur. Alors, question 1. Que dire de l'énergie mécanique de la balle lors d'une chute libre? Alors, فاش كنقولوا un corps en chute libre يعني كنهملوا داك les forces de frottement de l'air وكنعتبروا بان هاد لو كور يعني كيخضع غير لواحد لا فورس اللي هي لو بوا ديال هاد لو كور، وبالتالي هنايا هاد لا بال الا كانت اون شوت ليبر يعني كتخضع لو بوا يعني لهاد لا فورس. وشفنا حنا بان لو بوا سي اون فورس كونسيرفاتيف، وبالتالي لينيرجي سينيتيك غادي تبقى كونستانت يعني ما غاديش تغير لا فالور ديالها. كنقولوا بان لينيرجي ميكانيك سو كونسيرف. 2. Quelle est la diminution de l'énergie potentielle de pesanteur de la balle entre la hauteur h et le sol? يعني غادي نحسبوا la variation d'énergie potentielle فاش كتكون لا بال في هاد لا بوزيسيون، يعني في لا بوزيسيون فاش كتكون بعيده على لو سول بواحد لا ديستانس وفاش كتوصل لهاد لو سول. الوغ حنا كنعرفوا بان لا variation d'énergie potentielle de pesanteur ما كتعلقش بليطا دو ريفيرونس، يعني هنايا ما كنستعملوش داك لا كونستانت سي. Alors, la variation d'énergie potentielle de pesanteur est égale mg z final moins z initial. Alors, z final هي هادي يعني فاش كتكون في لو سول، و z initial هي هادي. Alors, هاد la distance يعني هاد z final moins z initial est égale moins h moins هاد la hauteur، لأن z final صغر من z initial، وبالتالي فاش نعوضو ب h خصنا نديرو الموا. Alors كنعوضو بهاد z final moins z initial ب h كتعطيني هاد لا variation est égale moins mgh. alors كنعوضو بلي فالور، عندي لا ماس اون غرام نحولوها لكيلوغرام، عندنا g est égale 10 ناخدوها 10 وعندنا h est égale 10 متر. alors كنلقاو هاد لا variation d'énergie potentielle de pesanteur est égale moins 4,5 جول. دابا لقينا واحد لا فالور اللي هي نيجاتيف. علاش؟ لان هاد لو كور راه هنايا هابط، وبالتالي راه غادي تبقى تنقص هاد لا هوتور، غينقص هاد لا هوتور اش، وبالتالي غادي تنقص حتى لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور، يعني بحيث الجسم هابط ولينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور كتنقص لا فالور ديالها. alors 3 on déduire la variation d'énergie cinétique de la balle. alors بالنسبه لا variation d'énergie cinétique، alors هنا غادي نستعملوا لا variation d'énergie mécanique. alors حنا كنعرفوا بان l'énergie mécanique est égale l'énergie cinétique plus l'énergie potentielle de pesanteur. alors حتى la variation d'énergie mécanique غادي تكون كتساوي la variation d'énergie potentielle de pesanteur plus la variation d'énergie cinétique. alors حنا كنعرفوا بان هاد l'énergie mécanique se conserve يعني la valeur ديالها ما كتبدلش، وبالتالي la variation ديالها est égale 0. alors غادي يبقى لنا هاد la variation d'énergie potentielle de pesanteur plus la variation d'énergie cinétique est égale 0، يعني l'énergie la variation d'énergie cinétique est égale moins la variation d'énergie potentielle de pesanteur. alors هنا لقينا 4, moins 4,5. alors هنايا c'est moins، alors moins مع الموا تولي c'est 4,5، يعني هاد la variation بوزيتيف. علاش؟ لان هنايا انطلقات بواحد لا فيتيس لي est égale 0 ولحد هاد لا بال هابطه، وبالتالي هي راه لا فيتيس ديالها كتولي كبيره، وبالتالي حتى لينيرجي سينيتيك غادي تزاد لا فالور ديالها. 4 calculer la valeur de la vitesse de la balle lorsqu'elle arrive au sol. alors هاد دوني ليكسبرسيون، هاد السؤال هذا حيدوه راه ما تابعش لهاد التمرين هذا، غير فاش كنت كنكتب في الوورد بقى من واحد لا سيري كانت قبل. alors هنا calculer la valeur de la vitesse de la balle lorsqu'il arrive au sol، يعني فاش كتوصل للسول شحال لا فيتيس ديالها. بطبيعه الحال قبل ما تولي لا فيتيس ديالها نول، يعني قبل ما تحبس، يعني فاش قربت توصل شحال داك لا فيتيس ديالها، راه قبل ما تكون لا فيتيس ديالها نول. الوغ هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نطبقوا لا فارياسيون، نديرو هنايا نحسبوا لا فارياسيون دينيرجي سينيتيك هي او سي في ليتا فينال موا او سي في ليتا انيسيال. الوغ هنايا او سي في ليتا انيسيال راه كانت لا بال يعني لا فيتيس ديالها نول، يعني سون فيتيس انيسيال، وبالتالي حتى لينيرجي سينيتيك في ليتا انيسيال ايت ايغال 0. الوغ شنو غادي يبقى لنا هنا؟ لا فارياسيون دينيرجي سينيتيك ايت ايغال l'énergie cinétique في l'état final. alors l'énergie cinétique c'est في l'état final il y a 1 demi m v يعني la vitesse في l'état final au carré، وهنايا على من كنقلبوا على هاد la vitesse finale.
Alors la vitesse au carré est égale, نجيبوها الدو لهنا. Alors c'est 2 delta EC divisé par M. Alors حنا بغينا la vitesse. Alors c'est racine carrée, c'est ديال 2 delta EC. delta EC راه حنا فايتنا حسبناها هنايا. Alors كنعوضوا بلي فالور كنلقاو شحال la vitesse. يعني غادي تكون لا فيتاس ماكسيمال ديالها، يعني اعلى فيتاس غادي توصل لها هاد لابار قبل ما تعاود تحبس. الوغ هنايا تقدروا تطبقوا باش تحسبوا هاد لا فيتاس، تقدروا تطبقوا لو تيوريم دينيرجي سينيتيك، يعني نفس الشيء غادي تلقاو ميم فيتاس. Exercice 3. Une automobile de masse 800 kg descend une route de pente 10%. La vitesse initiale du véhicule est 90 kg par heure. Les freins exercent une force constante de valeur 2500 Newton. On néglige l'action de l'air. يعني هنايا كنهملو داك لي frottements ولا les forces exercées par l'air. Question 1. Comment évolue l'énergie mécanique du véhicule lors de la descente? Alors هنا هاد لا véhicule كتخضع لبليزيور فاس، كاين لو بوا ديال هاد لا véhicule، كاين لا رياكسيون دو بلون، وكاينين حتى لي فورس دو فروتمون. الوغ علاش؟ لان هنايا ذكروا لينا لي فورس ابليكي باغ لي فران، يعني كاينين دي فورس دو فروتمون. الوغ فاش كيكونوا هاد لي فورس دو فروتمون ما كتبقاش لا فالور دو لينيرجي ميكانيك، ما كتبقاش كونستانت، لان هاد لي فورس دو فروتمون كيضيعوا لنا واحد لا بارتي ديال هاد لينيرجي ميكانيك، وبالتالي هاد لينيرجي ميكانيك الوغ غادي تنقص، وهاد لا فييكول كتحرك، هاد لينيرجي ميكانيك غادي تنقص. الوغ لينيرجي ميكانيك du véhicule diminue car il y a des forces de frottement. Question 2. Déterminer la distance parcourue par le véhicule jusqu'à l'arrêt en fonction de la vitesse initiale ديال هاد le véhicule, ديال la masse ديالها، ديال les forces de frottement ou ديال en fonction ديال G. Alors هنا غادي نحسبوا la variation d'énergie mécanique. Alors شفنا في الدرس بان la variation d'énergie mécanique فاش كيكونوا des forces de frottement، يعني فاش ما كيكونوش les forces de frottement هاد la variation d'énergie mécanique est égale 0. Mais فاش كيكونوا هاد les forces de frottement la variation d'énergie mécanique est égale le travail ديال هاد les forces de frottement. Alors بالنسبه la variation d'énergie mécanique est égale la variation d'énergie potentielle de pesanteur plus la variation d'énergie cinétique. علاش؟ لان l'énergie mécanique est égale l'énergie potentielle de pesanteur plus l'énergie cinétique. Alors هنا est égale le travail ديال هاد les forces de frottement. دابا غادي نجيو نحسبوا كل وحده، نحسبوا هاد لا فارياسيون دينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور، نحسبوا هاد لا فارياسيون دينيرجي سينيتيك. الوغ دلتا او بي بي راه شفنا في لو كور ديال لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور هاد لا فارياسيون ديال هاد لينيرجي est égale mg z2 moins z1. يعني l'altitude فاش كانت هاد الفييكول في البوزيسيون 2، يعني فاش توقفات، الوغ هادي هي z2 وهنايا z1 في البوزيسيون الاول. الوغ Z2 moins Z1 الوغ غادي تكون هي هاد لا ديستونس، وما نساوش لو موا لان Z2 صغر من Z1. الوغ ها الا بغينا نحسبوا هاد Z2 moins Z1 غادي ناخدو هاد لو تريونغل ريكتانغل هذا. الوغ هاد لا ديستونس هادي هي هادي، وهاد لا ديستونس هي سينوس الفا. الوغ هاد الفا هي هادي، الوغ سينوس الفا فوا هاد لا ديستونس دي. الوغ عوضنا Z2 moins Z1 موان دي فوا سينوس الفا. من بعد عاد غادي نحسبوا هاد الفا لان ما عطيناهالناش. الوغ بالنسبه لا فارياسيون دينيرجي سينيتيك هي لينيرجي سينيتيك في البوزيسيون الثانيه موان لينيرجي سينيتيك في البوزيسيون الاولى. الوغ في البوزيسيون الثانيه قلنا هاد الفييكول غادي تحبس، وبالتالي لا فيتاس ديالها ايتيغال 0. الوغ حتى لينيرجي سينيتيك في هاد البوزيسيون ايتيغال 0. الوغ كتبقى لنا بان لا فارياسيون دينيرجي سينيتيك هي موان l'énergie cinétique في البوان دو 1، يعني في البوزيسيون الاول اللي هي 1 دومي ام في اي او كاري. وبالنسبه لو ترافاي دو اف الوغ هاد لي فورس دو فروتمون دائما هما كيكون لو سونس ديالهم يعني معاكس مع لو سونس دو موفمون، يعني هاد الفييكول الا كان هذا هو لو سونس دو موفمون ديالها، هاد لي فورس دو فروتمون غادي يكونوا في لو سونس كونترير. الوغ باش نحسبوا لو ترافاي ديالهم c'est moins 1 fois d. Alors هنا راه خصكم ديروا دي زيتاب. عندنا لو ترافاي ديال هاد لي فورس دو فروتمون سي اف فوا لا ديستونس فوا هاد كوسينوس اونتر هاد لو فيكتور ديبلاسمون وهاد لا فورس اف. الوغ كوسينوس يعني لونغل بيناتهم سي 180 دوغري. راه خدمنا هادي بزاف، داكشي علاش مبقيناش كنذكروا لي زيتاب، يعني راه ولات معروفه
لان كوسينوس 180 degrés سي موان 1. الوغ كتبقى لي لو طرافاي دو اف سي موان اف فوا دي. الوغ دابا لقينا هاد لي زيكسبرسيون غادي نعوضو كلشي في هاد يعني في هاد لا ريلاسيون هادي. الوغ دلتا او بي بي غادي نعوضوها بموان ام جي دي سينوس الفا. الوغ دلتا او سي غنعوضوها بموان ان دومي ام في يو كاري. وبالنسبه لهاد لو طرافاي دو اف غادي نعوضوه بموان ان فوا دي. الوغ حنا على من كنقلبو على هاد لا ديستونس دي. الوغ عندي دي هنايا وعندي هنا. الوغ غادي نديرو دي فاكتور دو اف. الوغ هاد اف غادي نردوها لهاد الجهه. الوغ سي اف موان ام جي سينوس الفا ايتيغال هذا غادي نردوه لهاد الطرف. الوغ غادي نديرو البلوس سي ان دومي اف في يو كاري. الوغ دي ايتيغال ان دومي اف في يو كاري ديفيزي بار اف موان ام جي سينوس الفا. الوغ دابا بور لابليكاسيون نيميريك غادي نمشيو لا فيتيس. الوغ لا فيتيس اللي عطاونا سي 90 كيلوغرام بار اور. الوغ هادي خصني نحولها ضروري للمتر بار سكوند. الوغ غادي نقسمها على 3.6 باش تعطيني بالمتر بار سكوند. الوغ تعطينا سي 25 متر بار سكوند. دابا خصنا نحسبو الفا. الوغ هنا عطاونا هاد لا بونت ديال 10%. الوغ راه فايت لي شرحت لكم هادي في تمرين اخر فاش كنا كنخدمو لي زيكزارسيس ديال لو طرافاي. الوغ فاش كيقولوا لنا 10% يعني كل 100 متر راه كاين واحد البونت ديال 10 متر. وبالتالي غنستعملو هنايا باش نحددو هاد الفا. غادي نستعملو طونجونت الفا سي لو كوتي اوبوزي ديفيزي بار لو كوتي ادجاسون تعطيني 0.1. وندير في الكالكولاتريس طونجونت موان 1 دو 0.1 غادي تعطيني هاد الفا ايتيغال 5.7 دوغري. الا درنا سينوس 5.7 تعطيني تقريبا 0.1. داكشي علاش في بعض الكتب يعني ما كيدوزوش هاد ليزيتاب كاملين كيعتبروا بان هاد سينوس الفا اللي كنستعملو هنايا هي 0.1. الوغ هنايا غادي نعوضو هاد سينوس الفا ب 0.1 لا فيتيس 25 وغادي نحسبو لا فالور ديال هاد لا ديستونس باركوري بار لو فييكول. الوغ غادي ديرو لابليكاسيون نيميريك غتعطيكم تقريبا لا ديستونس سي 147 متر وزيدو تاكدوا من لا فالور.